بونجور. اليوم غادا نخدمو الدرس ديال لو ديسكور ديريكت اي لو ديسكور انديريكت. هاد الدرس هذا راه بسيط بزاف، هو فيه بزاف ديال القواعد، بزاف ديال لي شونجمون صغيرات، من ديسكور الديريكت للديسكور انديريكت كيفاش كنبدلو. دونك غتبع معايا غير القاعده، وكل اكزامبل كل شونجمون عندي كنعطي عليه اكزامبل. يعني غادي تشوفوا داكشي تخدموه مزيان، غير داكشي خصو يتحفظ مزيان. يعني غادي تشوفوا كل حاجه مع الامثله ديالها، وشدوا واحد الورقه وستيلو باش تقيدوا معايا لي زيكزامبل. اون كومونس لو ديسكور ديريكت. دونك شوفوا دابا شنو هو لو ديسكور ديريكت، الخطاب المباشر. دون لو ديسكور ديريكت لي بيرسوناج بارل، يعني في الخطاب المباشر الشخصيات كيهضروا كوم سيل سيكسبريمي دون لا في، يعني كيف ما كيهضروا في الحياه. يعني كنهضر انا دابا مباشره، كنهضر يعني بحال ديالوغ، يعني كنهضر انا دابا. اكزامبل نشوفوا جمله ديال ديسكور ديريكت. il m'a dit je vais bien. دونك باش كنعرف انا عندي ديسكور ديريكت كيكون عندي دو بوين وكيكون عندي داك لي غيومي. بالنسبه لهاد لو فيرب اللي سطرت عليه انا، هذا سي ان فيرب انتروديكتور. فيرب انتروديكتور يعني كيبدا ليا الجمله، هذا هو اللي كنبدا به. يعني هذاك كنبدا به، كندير الدخله به. il m'a dit فيرب انتروديكتور دو بوين، ها الجمله اللي قالها ليا je vais bien. دونك هادو هما لي كاركتيرستيك ديال ديسكور ديريكت. لو ديسكور indirect. شوف شنو هو دابا لو ديسكور indirect. Dans le discours indirect, les paroles ne sont pas répétées telles qu'ils ont réellement prononcées. يعني الهضره ما كتنطقش كيف ما تقالت في الديسكور ديريكت. دونك هنا اكزامبل il m'a dit qu'il avait bien. هذيك جوج نقاط اللي كانوا عندي il m'a dit je vais bien، كيكون عندنا واحد لو شونجمون حتى ديال لي طون، كيكون عندنا حتى الافعال كيتبدلوا ليا. هذيك جوج نقاط اللي كانت عندي il m'a dit جوج نقاط دو بوين غيومي، كتولي كو il m'a dit que، يعني il m'a dit que. دونك لو شونجمون اللي عندي هنايا دوك دو بوين غيومي كيوليو كو. جو في بيان ولات il. هنا عندي حتى لو شونجمون ديال الفيرب، كان عندي جي لو فيرب افوار في البريزون جي، دونك لو بريزون عطاني لامبارفي ولات افي. حنا دابا نشوفوا لي موديفيكاسيون لي شونجمون. لي موديفيكاسيون دي برونون. انا باش نحول من ديسكور ديريكت للديسكور انديريكت عندي واحد لي موديفيكاسيون، يعني كنحول عندي لي موديفيكاسيون. جو كتولي il ولا elle. tu كتولي في ديسكور انديريكت جو، يعني هذا الموديفيكاسيون تغيير ديال الضمائر. اون ولا نو كتولي il ou bien elle. vous كتعطيني نو، moi كتولي لوي. دونك هنايا عندي اكزامبل il m'a dit je vais bien. il m'a dit je vais bien. دونك شنو ولات عندي في الديسكور انديريكت il m'a dit qu'il allait bien. دونك هنايا نشوفوا غير لو شونجمون اللي عندنا ديال الضمير ديال البرونون. عندي جو انا في ديسكور ديريكت جو ولات il. دونك بيان سور داك لي دو بوين لي غيومي كترجع كو، عندنا في لا فراز ديكلاراتيف كترجع كو. دونك il m'a dit qu'il allait bien. دونك عندي حتى لو شونجمون ديال لو فيرب aller كانت في بريزون ولات لامبارفي. مي نشوفوا لي موديفيكاسيون ديال لي فيرب. دابا انا كنشوف جو ولات il. دونك دابا باسو موديفيكاسيون دو طون. شوفوا لي موديفيكاسيون اللي عندنا ديال لو طون، لي طون فيربو. لامبارفي اللي كان عندي في ديسكور ديريكت لامبارفي كيبقى امبارفي نيت. كان عندي في ديسكور ديريكت بريزون كيعطيني في الفيرب كيتحول لي كيولي لامبارفي. فيتور كونديسيونيل بريزون، فيتور انتيريور كونديسيونيل باسي، باسي كومبوزي ولا الباسي سامبل بجوج كيعطيوني بلوس كو بارفي. لامبيراتيف كيعطيني دو بلس انفينيتيف، يعني كان الفعل في الامر كيعطيني دو في الانفينيتيف، يعني الفيرب ما كيبقاش مصرف. دونك هاد واحد الغومارك، الا كان عندي كون لو فيرب انتروديكتور، يعني داك لو فيرب انتروديكتور اللي كيبدا ليا لا فراز باغ اكزومبل بحال دي اي او بريزون، الا كان هذاك مصرف في البريزون لو فيرب برينسيبال نو شونج با. يعني لو فيرب لا يكون عندي اونتر غيومي، هذاك الفيرب لا يكون ديال لا فراز ديسكور ديريكت ما غاديش يتشونج. يعني قبل ما دير نتا داك لو شونجمون، هاد لي فيرب اللي عطينا لي طون ديالهم تشونجي من امبارفي بريزون ولا امبارفي، حتى تشوف الفيرب انتروديكتور الا كان في البريزون لا فراز ما غاداش تشونجا الوسط. الفيرب اللي يكون في الغيوم ما يتشونجاش، غيبقى في لو طون ديالو، يتشونجي غير الضمير ولي زوتر شونجمون.
نشوفوا دابا prenons un exemple. Un élève affirma. هاد التلميذ affirma يعني أكد قال. C'est une phrase déclarative. J'ai un élève affirma. Donc هنايا بالنسبة للverbe introducteur كيبقى كيما هو. Un élève affirma كنهبطو un élève affirma. Donc ça c'est un verbe introducteur mais les deux points les guillemets كيوليو que كتبدل كتولي عندي que في الديسكور indirect. Je ولات il يعني الضمير دو pronom je كتولي il عندي j'ai fini. Donc هذا verbe finir في الباسي composé. دونك الباسي كومبوزي شنو كيعطيني هاد لو فيرب فينير في الباسي كومبوزي عاود لي فينير في البلوس كو بارفي. يعني نتوما خصكم تحفظوا بزاف الكونجيغيزون. هاد القواعد مهمين بزاف انكم تكونوا شادين الكونجيغيزون سينو راه ما عتعرفوش تخدموا. داكور دونك دوزيام اكزامبل il m'a dit nous aurons terminé le travail. هذا عندي فراز ديسكور ديريكت لو فيرب انتروديكتور دي il m'a dit. دونك هنايا عندي لو فيرب nous aurons terminé. il m'a dit qu'ils auraient terminé. هنا عندي في الفيتور antérieur غادي يعطيني الكونديسيونيل passé. Notre exemple, Karim affirma je regarde la télévision. Donc il affirma qu'il regardait la télévision. Regarde l'imparfait. غنشوف les autres modifications des marqueurs de temps. بالنسبة لهذا الشيء هاد اللي كنعطيكم غير دي زيكزامبل. ابري غندير فيديو اخر باش ما نطولش عليكم. غندير واحد لا فيديو اخرى غادي نعطيكم فيها غير التمارين ديال كل موديفيكاسيون خدمناها وداك الشيء يكون يعني بتمارين مفصله يعني يكون بزاف باش تعرفوا. غير خصكم نتوما تشدوا الكونجيغيزون مزيان تحفظوا لي طون فيربو بزاف حيت بهم باش تقدروا تكونجيغي فراز عندك في ديسكور ديريكت في البريزون خصها ترجع امبارفي. خصك بعدا تكون عارف اصلا هذاك راه بريزون يعني تراجع القواعد مزيان. اما هذه الموديفيكاسيون راه ساهلين كيتحفظوا ولكن خصك تعرف تطبقهم. دونك هادو لي موديفيكاسيون ديال لي ماركور دو طون كيف ما كتشوفوا. دونك ندوزو دابا لي موديفيكاسيون دو ديمونستراتيف اسماء الاشاره. لي موديفيكاسيون دو ديمونستراتيف ساهلين. عندي سو هذا كتولي سولا يعني باغ اكزومبل سو ستيلو لا سيت ميزون لا سيت اوم لا. دونك هاد اسماء الاشاره في الاخر ديالهم انا كندير الوسط الكلمه اللي كنهضر عليها كنعتها سيت وكندير لا على فين دونك كنضيف لا اسيت لا. لي موديفيكاسيون دي بوسيسيف. لي بوسيسيف يعني الملكيه الضمائر ديال الملكيه مثلا votre كتعطيني mon ولا notre vont mes bien non ma ça à toi le mien à moi à lui. Il m'a dit je n'ai plus votre livre. Donc هنايا عندي votre je n'ai plus votre نشوفوا لو شونجمون. il m'a dit qu'il n'avait plus mon livre. دونك هنا عندي لو شونجمون ماشي غير ديال فوتر بيان سور لا فراز كيكون فيها لو شونجمون كامل ديال لو برونون الضمير وديال حتى لو فيرب ولكن هادو ديجا شفناهم. دونك دابا عندي لي موديفيكاسيون انتروغاتيف يعني ديال الجمله استفهاميه. بالنسبه للجمله الاستفهاميه كتكون ليا من جوج. توتال بالنسبه للتوتال هي اللي كتكون فيها كيستيون يعني الجواب ديالها كيكون باغ وي او بيان نو. اسكو ملي كنقول اسكو يعني الجواب يكون وي او بيان نو. هذه هي لا فراز توتال يعني لقيت اسكو عندي في الجمله كتعطيني سي يعني باغ اكزومبل اسكو تو ام لو شوكولا وي او بيان نو. دونك هذه لا فراز توتال كليه. وبيان كنلقاو انفيرسيون سوجي ام تو لو شوكولا. دونك exemple il me demanda as-tu fait tes devoirs as-tu fait tes devoirs. donc هنايا عندك في ديسكور ديريكت انفيرسيون سوجي. هاد انفيرسيون سوجي تولي سي. دونك غنشوفوا لو شونجمون اللي يولي il me demanda si j'avais fait. دونك هنايا عندي as-tu fait donc le passé composé يولي يعطيني plus que parfait. un autre exemple il m'a demandé est-ce que tu viendras. عندي est-ce que تولي سي. il m'a demandé si je viendrai. donc viendra futur غتعطيني الكونديسيونيل. هادو لي شونجمون ديال لي طون. شفنا توتال دابا نشوفو بارسيال. دونك بالنسبه لا فراز بارسيال يعني جزئيه. هاد لا فراز انتروغاتيف ما كتسولش على كل كتسول على الجزء. exemple il m'a demandé où vas-tu.
دونك بالنسبه لهنايا لي ماركور انتروغاتيف اللي هما او كون كومون، هادو ما كيتبدلوش عندنا، كيبقاو كما هما ما كيتبدلوش. يعني كنبدا نخدم بهم حيت هاد لافراز هادي الانتروغاتيف بارسيال ماشي توتال، يعني بارسيال كتسول على واحد الجزء، داك الجزء حنا كنخليوه. عندنا دي زوتر زيكزامبل بلوتو، عندنا موديفيكاسيون دي زوتر موديفيكاسيون. الا كانت عندي كيسكو في الديسكور ديريكت كتولي سوكو، الا كانت عندي كيسكي كتولي سوكي، كانت كيسكي كتولي كي. اكزامبل: il m'a demandé qu'est-ce que tu fais. il m'a demandé qu'est-ce que tu fais. donc انا عندي question. donc il m'a demandé qu'est-ce que tu fais. elle m'a demandé ce que je faisais. donc tu fais dès le verbe faire présent et l'imparfait qu'est-ce que je faisais. donc هنا عندنا c'est le verbe introducteur et questionner ou interroger. هذاك le verbe introducteur اللي كيكون اللي كيانترودوي، يعني كيبدا ليا لا فراز كيكون قبل هذاك لي دو بوين. الا كان عندي ماشي il dit، الا كان question يعني سأل ولا interroger سأل on ajoute pour savoir. يعني في الديسكور indirect كتولي عندي pour savoir. exemple: il me questionna pourquoi tu pleures. يعني الا كانت هذاك pourquoi كتبقى pourquoi، ولكن الا لقينا في قبل منها في الفيرب introducteur، لقينا قبل منها في الفيرب introducteur questionna، دونك هنا كتولي عندي لا فراز ديسكور انديريكت il me questionna. دونك الا كانت question داك pourquoi حنا قلنا المو انتروغاتيف يعني الماركور انتروغاتيف كيبقى كما هو ما كيتبدلش، او كتبقى رجع ليه في ديسكور انديريكت او كون كترجع كون، pourquoi كترجع pourquoi. il me questionna pourquoi savoir plutôt il me questionna pour savoir pourquoi je pleurais. il me questionna pour savoir. ملي كيكون عندي داك الفيرب انترودكتور ماشي دي يعني كيكون ماشي دوموند عادي في الكيسيون، كيسيونا ولا انتروجا كتزاد قبل شونجمون، في الشونجمون كتزاد داك بور سافوار عاد كنديروا الماركور بوركوا. كما قلت لكم غادي تلقاو في فيديو اخر غادي نحط غير لي زيكزامبل، يعني غادي نخدموا بلا قواعد، زعما ماشي بلا نخدموا بلا قواعد، يعني ما غاديش نطول عليكم في هذا لا فيديو، غادي نعطيكم القواعد تشوفوهم هنا وعاد ندخلوا نكتبوا لي زيكزامبل. فيديو يولي طويل بزاف، غندير فيديو اخر غندير فيه غير التمارين، وندير حتى التمارين ديال لا بوطا ميرفي، يعني كاع الجمل اللي كاينين في لا بوطا ميرفي، يعني كل شابيتر ونخرجوا من ديسكور ديريكت لانديريكت.